باع امي شقد طالبه كرزات، جابت لك قنيه مال حب. جاية الشركة والله انا شوف، خليني اقول لك شيء، وداعة العباس ابو فاضل، خواتها موجودات ببيت حيدر. عرفت، راح يباوع عن الكلاسيك وجابت لها جونيه. جايبت لها قنيه مال حب. هي كل ما شوف يغمز، كل ما تريد شيء. طلب ويا اقول لك النوب، قلت له خالي باسم منين؟ باسم الحجي ام صادق اخوي، كرزات الغيصر. زوين العباس عليك، روح بيحن. وين يمه؟ روح بيحن زوين، ذنبين فلوس والله. يمه. قونيه مال حب. طلبت الجونيه مال حب، ايش عندك مثلا؟ وينك يمه؟ شنو ايش بيك تصيح؟ شو تريد؟ تعاي من اوكو. طلبت. هاي انت طالبتها الطلبيه باسمك؟ اي انا طلبت. المن طالبات كله؟ يما دائما احنا ناسنا كثيرة إيه؟ وعندنا ناس دائما تجي. إيه؟ وطلبتها. وطالبه هاي. زين خوش، طلبتي يعني بس على مود ناسنا وخطارنا؟ لا، واليوم عندنا خطار خالات. زين بيش منين ليش فلوس طالبتها؟ اسمع اسمع، انت جاي تسمع لو لا؟ شنو؟ شو تقول؟ اليوم خالاتكم خطار. والعباس قول انا. روح بيعها. واقف واقف واقف، خلي افتهم يا يعني الشركة هنا. الشركة هنا. والله عرفت، السعديه وبناتها مو؟ إيه والله. بابا، السعديه وبناتها. بعد طلبي. اليوم الشلش وغيبه للصبح، الشلشل وغيبه تاخذ، انا ادري. لا، قرايه قرايه. عرفتها مر حيدرنا مو راح سافر ايه. وخلى اياها بالبيت. امي. زوجته. ايه. اللي هي اخت امي. إيه. ولمت الشركة. وجابت. غيبه والشلش للصبح. اسبوع ما اسبوع. والعباس صحيح. حيدر 10 ايام. والله لا. مال 10 ايام. والعباس صحيح، زوجة حيدر تصير بنت خالتي، فاجتمعنا ببيت حيدر. شلون نوب ما جايبه مش اليوم كله اساسا كاجو. نوعية. هذا شنو؟ هذا القازي. كاجو مملح كاجو. محمص. العب. اسمع. منين طلبتيها؟ خلي الشريك. والله فك القنيه مال الحب، خلينا نشوفها. وي هو. سوي خصم هاي له. شنو؟ قلوبات مشكله. هذا مشكلات زوين. يعني ما اخذنا انت اختاريتين على ذوقك. ضمنا الافلام، ايش بيك؟ والله افتح افتح، شنو بعد؟ انا اربع اشكال اختاريت. اربع اشكال، يعني عندهم بعد. هواي العباس عليك، هذا شو اسمه؟ صراحة احنا ما هذا صادق، هذا شو يسمونه؟ جوز جوز. والله ما اريد اعرف فلوس منين هي؟ كرزات القيصر، هاي قيصر كاظم الساهر هاي. ولا كان كرزات منين اللي فلوس؟ صراحة خوش كرزات وكلش طيبة. منين اللي فلوس؟ فلوس.